Buenos días a todos. Hoy vamos a aprender los días de semana y también el meses del año, ¿vale? Empezamos. إذن اليوم عندنا الدرس غنقراو فيه أيام الأسبوع اللي هي 7 وأيام وعدد ديال الشهور. نعرفوا الشهور باللغة الإسبانية. إذا ركزوا معايا، هاد الدرس هذا جد سهل، خاصو غير شوية ديال التركيز. هما أصلا يعني متشابهين بالنسبة اللي عارفهم باللغة الفرنسية. إذا حاولوا تركزوا معايا. بالنسبة لونس، عندنا لونس هو الاثنين أي لاندي، مارتس ماردي، ميركوليس ميركودي، خويبس جودي، بياندريس فوندردي، سابادو samedi, domingo dimanche. داكوغ؟ نعاودوهم مرة أخرى. إذا عندنا 7 أيام في السيمانة. أنا كنحاول نشرح لكم في الأول بالدارجة باش كل شيء يفهم معايا. إذا قلنا الأيام ديال الأسبوع هي 7 ياك؟ كيف ما حنايا عارفينهم: الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء، الخميس، الجمعة، السبت والأحد. وعارفينهم بالفرنسي lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi et dimanche. أيضا باللغة الإسبانية نفس الشيء. بالنسبة lundi عندنا lunes، بالي كنظن أنكم باقي عاقلين على الطريقة ديال النطق ديال الحروف باللغة الإسبانية. كنتمنى أنكم تكونوا ركزتوا معايا في الدرس الأول مزيان. إذن قلنا لونيس هو لاندي أي الاثنين، مارتس ثلاثاء، مارتس. في اللغة الإسبانية كنحاول نذكركم أن جميع الحروف ديال أي كلمة كنطقوهم كاملين، ودائما إي يعني أو كنطقوها في حال اللي كاينة أكسون واخا ما تكونش. إذن مارتس ماردي الثلاثاء، ميركوليس كنعدلو هنايا على او واحد اكسنتي كنعدلوها ميركوليس. ركزوا في النطق، ميركوليس. بيان. هي ميركودي. شفتوا هما ديجا متشابهين كاملين بيهم متشابهين. إذن ميركودي. الأربعاء خويبس. رجعوا نحرف في أي أو بي. ان اسبانيول في هي أو بي. ديك في كنطقوها ما بين في وما بين بي. إذا كنظن هذا الأمر هذا صافي يعني شديناه، كلشي فاهم هادشي. إذا قلنا خويبس جودي، Biendres, la misma cosa, ¿vale? Vendredi, sábado, samedi. sábado يعني كنضغطوا على ديك ما كنقولوش sábado، كنقولوا sábado. muy bien. samedi, domingo, ديمانش الأحد. إذا متفقين؟ نعاودوهم لآخر مرة، وكنتمنى أنكم طبعا بلا ما نقولها خصكم تكونوا تنستوا بها قبل ما تفتحوا معايا فيديو ديال الدروس. تكون عندكم واحد دفتر اولا واحد الورقه وكتبوا معايا هادشي هذا باش داكشي كيبقى لكم مرسخ في الدماغ ديالكم. اذا ركزوا معايا مزيان. ¿vale? Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Muy bien. إذن نعاودوهم آخر مرة. أنا عنقول كل يوم يعني كذا دية، وغتحاولوا تركزوا معايا مزيان. غتعدلوا الورقة فيها دياس دي سيمانا، بالي، وغتكتبوا
نفس هادشي اللي كتبه انا باش تعرفوهم مزيان وتعقلوا عليهم مزيان. دابا غتحاولوا تعاودوا مورايا، انا غنقول كل يوم وحده وانتوما عاودوه مورايا، وانا غنقول بشويه باش نتوما تقدروا تعاودوه مورايا مباشره. متفقين؟ اذا لوناس، لوناس، لوناس. bien. martes، martes، martes. muy bien. miércoles، miércoles، miércoles. bueno. jueves، jueves، jueves. bien. viendres، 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 viendres. sábado، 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 sábado. domingo، domingo، domingo. vale. اذا بالنسبه لايام الاسبوع اي دياس دي سيمانا حنايا دابا متفقين، فهمتوهم مزيان. دابا غننتقلوا لحاجه اخرى اللي هي ميسيس، الاشهر. اذا هادو الايام وهادو الاشهر، يعني الشهوره ديال العام عندنا فيهم طبعا 12 شهر كيف ما كنعرفوا. هنايا عندنا، انا بديت لكم باللغه الفرنسيه وغادا نحولوهم اللغه الاسبانيه. اذا ركزوا معايا مزيان، هو كلشي واضح. عندنا جانفيي، فيفريي، مارس، افريل، ماي، جوان، جويي، اوت، سبتمبر، اكتوبر، نوفمبر اي ديسمبر. باللغه الاسبانيه ما كاينش شي فرق كبير، ولكن خصكم شويه ديال التركيز. بالنسبه جانفيي اي شهر واحد، انا نكتبو لكم هذا شهر واحد ياك. اذا جانفيي، enero، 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 vale. enero. février، febrero، febrero، febrero. 2. mars، mars، marzo، marzo، marzo. vale. marzo، marzo. muy bien. 3. avril، abril، abril، abril. vale. 4. may، mayo، mayo، mayo. 5. juin، junio. vale. اذا هذه لا خطه، vale. لا خطه دائما كنطقوها بالخاء. اذا خونيو، خونيو. 6. جويي، خوليو، خوليو، خوليو. فاسيل، vale. 7. اوت، agosto، agosto، agosto. 8. septiembre، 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 septiembre. vale. 9. octubre، octubre، octubre. vale. muy bien. 10. novembre، noviembre، noviembre، noviembre. 11. y por fin décembre، diciembre، diciembre. la primera i y la segunda i, ¿vale? De acuerdo. diciembre. 12.
موي بيان. اذا حنايا دابا انتهينا من الشرح ديالهم. نعاودو مره اخرى نشرحوا الاشهر، ونعاودو في اخر مره نعدلو كخلاصه من هذا الدرس هذا، نشرحوا كل شيء. واخا هذا الدرس سهل جدا اذا تبعتوا معايا وركزتوا مزيان، ما يكون عندكم فيه حتى شي مشكل باذن الله. اذا meses اي الاشهر، اذا اشهر السنه او meses del año hay 12 meses, ¿vale? 12 meses en el año. Muy bien. Bueno. اذا عندنا حنايا غنساو هادو ديال الفرنسي، هادو نساوهم ديجا عارفينهم، بالي. اذا عندنا انيرو، فبرايرو، مارسو، ابريل، مايو، خونيو، خوليو، اغوستو، سبتمبر، اكتوبر، نوفمبر، ديسمبر، بالي. نعاودوهم مره اخرى. انيرو، انيرو، انيرو مباشره، يناير او جانفيي، هي جد واضحه ما فيها حتى شي اشكال. فبرايرو، فبراير، فيفريي، هي جد سهله، خصكم شويه ديال التركيز، ماشي شي حاجه صعيبه والله. مارسو، مارسو، مارس، مارس، بالي. تقريبا قريبين بزاف من اللغه العربيه. اذا هنايا انيرو يناير، فبرايرو فبراير، مارسو مارس. مزيان. عندنا ابريل، ابريل، ابريل هي ابريل باللغه العربيه، ابريل وباللغه الفرنسيه افريل. نورمال، هادو كاملين ساهلين. نجيو هنايا مايو، مايو اي ماي، اي ماي، جد سهل. جوان، خونيو، هذه كاين واحد شويه ديال التغيير ولكن ما كيتبدلوش. هنايا عندنا ان، اني، también aquí hay n, y aquí l, y aquí también hay una l, vale. اذا قلنا جوان وجويي باش نقدروا نفرقوا بيناتهم، شحال من وحدين كيجيوهم صعابين ولكن هما ساهلين، يعني دائما عقلوا بهذه الطريقه. هنايا كاينه اني، هنايا كاينه اني، هنايا كاينه ال، وتامبين اكي هاي ال، بالي. اذا قلنا خونيو هو جوان، يونيو، بالي. خوليو جويي، جويي. خوليو، يوليوس. اذا متفقين. ننتقلوا لشهر 8 اي اوت، غشت، اغوستو، غشت، اغوستو، سبتمبر، سبتمبر، شتمبر، سبتمبر، اكتوبر، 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 نوفمبر، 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 ديسمبر، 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 دجنبر، ديسمبر. اذا على ما لاحظتوا ان تقريبا جميع الاشهر متقاربه للغه العربيه، وكذلك بالنسبه للغه الفرنسيه. اذا ما كاينش شي فرق كبير باش انكم يجيكم هادشي هذا صعيب. اذا شويه ديال التركيز، وطبعا انا كنزيد ناكد عليكم ضروري هادشي يتكتب باش كتفهموه وكتعقلوا عليه مزيان، كيبقى يجيكم ساهل، يعني متبقاوش تحتاجوا اصلا تقراوه. المهم اون فوا كتكتب الحاجه صافي ما كتبقى عاقل عليها، ما حتى شي ترجع تطلع عليها. وبالنسبه اللي ضروري خصو يطلع عليها مره داكشي كيلصق لك في راسك. اذا نعاودوا مراجعه خفيفه. اذا قلنا días de semana, meses del año. días de semana, ¿cuántos días hay en el semana? Hay 7 días, ¿vale? هاد 7 ايام اللي كاينه في الاسبوع. اذا نعاودوها وركزوا معايا مزيان، حتى طريقه النطق راه هي مهمه بزاف لاي لغه. lunes, martes, miércoles, jueves, viernes,
sábado, domingo. بالي؟ بالنسبة للأشهر أي meses hay 12 meses. بالي؟ شني هما؟ enero, febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre. إذن كيف ما كتشوفوا هاد الدرس هذا واضح بزاف، وكنتمنى انكم تفهموه وتركزوا معايا مزيان وتكونوا استفدتوا من هاد الدرس هذا ومن الشرح ديالي. واذا عندكم اي تساؤل خليوه لي تحت في التعليق، ونتلاقاو في الدرس اللي ما جاي ان شاء الله.